الموضوع تعبني كثير وصار لازم اطلع احكي فيه. هلا والله يا جماعة الخير، اخر 5 ايام كانوا علي كثير صعبات ونفسيتي صفر، ما ظل عندي حلول، ما ظل عندي اي حل من الحلول اني اعمله، فما ظل عندي غير اطلع واحكي لكم شو الموضوع اللي صار معاي وتساعدون انتو. انا بعتبركم زي عيلتي الثانية، وانتو ما شاء الله الرقم كبير، اكيد راح يطلع معكم حلول وتساعدوني فيها. اتمنى يا جماعة الخير تسمعوني للاخر وتركزوا معي. صلوا على النبي، اللهم صل على سيدنا محمد. انا قبل اسبوع طلعت صورت لكم سنابات وانا بشركة ابل، كنت بشتري اجهزة ايفون، شريت اجهزة بكمية كبيرة، وحكيت لكم ان شاء الله راح تيجي بنت مشهورة في مفاجأة. صورت لكم وانا بشتري الاجهزة بشركة ايفون وانا بدفع الفلوس وشريت الايفونات، وحكيت لكم في مفاجأة ضخمة، وهي المفاجأة بدي اعلن عنها. في معي بنت مشهورة بالسوشيال ميديا لازم تيجي على دبي ونطلع انا وياها ونعلن عن المفاجأة بكل منصات السوشيال ميديا. تمام تمام. تاني يوم فانا بمناسبة المفاجأة ربحتكم هدايا وشغلات مني انا، بعيدا عن الايفونات اللي تعيت المسابقة. انا يوم من الايام قبل اسبوعين كان في اتصال بيني وبين ضحى، ضحى العريكي، اكيد في منكم ناس كثير بتعرفها وناس ما بتعرفها. ضحى يا اخوان مشهورة بنت بالسوشيال ميديا، صديقتي. فرتبنا انا وياها نعمل اشي ضخم على السوشيال ميديا ونكسر الدنيا بكل المنصات. حكينا بنجيب مجموعة ايفون، مجموعة كبيرة من الايفونات، وبنعلن عن المسابقة بكل منصاتنا بالسوشيال ميديا. بس شو اللي صار؟ اللي صار غير متوقع، والاشي اللي صار يعني كثير والله زعلني وكثير خلاني اتضايق وازعل.